من يوم ما رجعت وانا بدور على حاجه في وشوش الناس مش عارف ايه. حلوه دي. Elle est à toi cette chanson, toi l'Auvergnat qui sans façon. يمكن بدور على نفسي فيه. انت عارف بقالك قد ايه ما صورتنيش؟ بصراحه بصراحه الرجاله دول كائنات مزعجه. شيف بقول لك واحد ماسك حاجه زي كاميرا بيصورني انا مرتبطه. حته ايه دي؟ الحته اللي بعمل فيها كده. يدخل الفيلا ويقفلوا البوابه ويوصلوا حد هنا وانت ولا حاجه ابدا. مفيش قانون بيقول ان اي واحد تعجبه واحده لازم ينام معاها قبل ما يعدي عليهم اسبوع. العراقيين مش هيسيبوا الامريكان يدخلوا بغداد بسهوله. بغداد تسقط من غير مقاومه؟ يمكن بحاول اوقف الزمن.